فجرت ابو المخدة علي وجه ولا مفقع هو؟ ابو المفقع بعد. كم لي وانتظركم؟ ساعتين. شوف جوالك. ما يا هي نوم والله العظيم علعلت قلبي والله. والله. ها جاك الثاني بعد. ساعتين انتظركم. شوف جوالك. شوف جوالك لي ساعتين وانا اكلمك. انا قايل لك ابو علي لما خلاني انام ما نمت البارح ترى. وانا قلت لك واحنا في السعوديه قلت لك انا ما ابغى وياه في غرفه، وقلت لك حتى اذا يحصل فندق ثاني في جانبكم ما راح انام فيه، ما عندي مشكله. ما خلاني انام البارح. شو خليتك تسمع؟ حتى اللحاف كل اللحاف متلحف به هو ثلجت ما قدرت انام. ماخذ الحافك كله. جوله ذي فوق مره فوق بطني مره فوق وجهي. ما يصير ذا ابو علي ذا الكلام. شوف والله شوف ما عليك منهم، هو اللي ماخذ لحاف تجي انا على عينك تحطه من البطاريه. كذا بس انا بروح فندق ثاني مره. خابل تروح فندق ثاني. انا هنا مو بحايلكم. هذا ايش كذا فندق في جانبنا هنا خلاص. خابل لا خابل كلها يوم ايش فيك انت؟ خلك عبر ويا كلها يومين. ولا تدري اذا كذا انا بخلي غرفه ثانيه. احنا في اي دور الحين؟ الدور الثاني. اخلي في الدور العاشر. ما اظل ويانا. ايش سويت له؟ بتاخذ غرفه صدق؟ شوف انا اسمع بعد انا اذا بنقلب اسحب اسحب البطانيه يوي عرفت كذا وامد رجلي الثقل بس ها؟ هي انا طيب انا عندكم هنا في الدور الثاني ابغى في الدور العاشر غرفه، في غرفه فاضيه؟ احنا بنينا غرفه في الدور العاشر. تسلم والله. بس هو لسه ما بنوش. انا عندكم هنا بس بغير من الدور الثاني للدور العاشر. انا اللي بنينا غرفه بس هو للاسف العاشر خلصان لان لسه ما اتبناش. 13 14 كل ما صرت بعيد يكون هو افضل. اعلى دور عندي الدور السادس. اخذ السادس اخذ السادس. طيب اقول عبر وياه كله لا يومين. ما افضل ويانا ما افضل كله ما يومين. خلوني انام ابو علي شو الحاله ذي ما نمت. الناس بترحب بيه. ما نمت. تسلم والله يا باشا. الناس احنا جايين ننبسط مش جايين والله انت يا ننام. مصريين اجدع ناس والله حبيبي. مش جايين ننام. اما ننام في البيت. انا نايم مع شخص الله وكيلك ما خلينا انام بالليل. بيشخر. بيشخر وبيرامح وحتى اللحاف باخذ علي. طب اجيب لك لحاف تاني يا سيدي. لا اذا في بتخلوني في نفس الدور، اذا في سرير ثاني طيب ما في مشكله، اذا ما في اعطيني غرفه ثانيه، اهم حاجه غرفه ثانيه، ما ابغى مع الشخص هذا اللي معي. طيب حتى هو يعني الانسان تعبان فيك تعبان يا اخي اي تعبان انت. خير أستاذ. الله يا ابو علي شوف لي حل انا وياه. خل مسكين والله مسكين حرام عليك والله. حتى انا مو بعرف ينام. لا شيء انا الحين ليش كذا الناس تحمل؟ اول امس عايد اخذت غرفه؟ الدور الصاير اول امس عايد وهذا البارح بعد 618 اذا بتجيني بتسير علي حياك 618 في الدور الصاير. 618 توديني فوق طيب؟ الاسانسير يوديك، انا اهم شيء اني ما انام وياك. ما والله ابو هرمز يا ابني بحلال والله ما والله اني ما سويت يا ما سويت شيء